وليد، ايش تعمل وليد؟ انا قاعد فهمتي نعمر. ها؟ ايش تعمل وليد؟ يعني نعمر في جونة بالزنكور. ايه احكي لي. ها؟ نجبدو شوية قاروص، شوية سنور. ها؟ قداش من شفر وليد فيها الجونة؟ هذه فيها فهمتي 700. 700 شفر؟ هذه 500 فيها. 500 شفر؟ 500. لا ياسر. مازال ثم قاروص وليد؟ هكاك حاجة قليلة ياسر. بدا داخل توك، بدا يتحرك شوي. يا لولو. تلقى روحك في الاخبار. مال اخويا، مال ما نهبطوش بتاعنا، ولا شكون باش يهبط؟ مال شنو؟ هاني نصور، هاني نحكي مع وليد شنو نقصنا في رندول هنا؟ نقصنا كي، نقصنا شوية لهوة. ها؟ برت صغير. برت صغير هكايا. باش الصيادة تلقى وين تكن. تلقى الصيادة وين تكن، وفهمت تعود مأمنة على matériel ها. ما كيفاه؟ ها؟ هكاك. لازمنا عساس ولازمنا برشا حكايات. تلهو بينا شوية على الأقل. قتل عباد فلايكها مسيبة يعني، لا برت لا كي لا حتى حاجة. إن شاء الله يجوا يهز الحوت من هنا. يعني يهز الحوت من هنا وما نعملوا شيء. ما نعملوا شيء. ننجم ما نستنفعوش. ايوا. ها؟ أنا كملت أنا. سالي في عقلك نص ربي. يا وليد يا وليد.